عندك دراهم مرتك، قلبي ما بغاش كاع يكرهك، قلبي خسه مولاي يا العشق ما سمعيه. كان اصلي ما بعتش، زيد ناسي ما وجعتش، يا قلبي قلبي يا قلبي قلبي، والدنيا ما عطاتش، من الضحكة ما شبعتش، في فلوسكم ما طمعتش، يا قلبي قلبي. انا شفتك هدي سيمانة، قلبي تكتك بحال شي مكانة، ويلي ويلي هادي هبلتني يا ماما، ويلي ويلي. جلسي قدامي ولا تدوزي معايا؟ لا وانت ما سلمتيش عليا، انا قلت لك السلام ما رديتيش عليا حتى السلام ودوزتها. امتى ما سلمتش؟ دابا قلت لك السلام قدام الناس ما جاوبتينيش. هذا واحد الصرف رديته لك فيها شحال هادي. الله ودي. شنو؟ لان انا جيتي ولقيتيني جالسة وسلمتي على اللي حدايا وما سلمتيش عليا. في دار بوعزه. حرام عليك والله الا سلمت عليا. لا اقسم بالله لا ما سلمتيش عليا. اويلي ما يمكنش. ما غاديش نكذب عليك بنتي. لا ولكن لا ربما نسيتي. والله ما انا لا ما تحلفيش. لا انا اقسم بالله ما تحلفيش. بكم انا طقطق في راسي اقسم بالله، ما على باليش الا كاين اللي كيما انا ولا لا. لا المهم لازم قبل n'importe quel voyage نروح نشري حوايج، لازم نروح نشري حوايج، هذوك الحوايج زعما اللي نلبسهم لتماك في هذيك البلاد. ومن بعد كي durant le voyage تانيت كي نجي موليا نشري حوايج، هذوك الحوايج زعما اللي نلبسهم بركامينو اللي نلبسهم كي نجي موليا. Voilà فهمتوني. و le problème c'est que jamais في حياتي لقيت واش نلبس. مازالو يطوف. Jamais لقيت واش نلبس، toujours تلفت لي دائما. يا بطبوطاتي شفتو كامل شعري كيفاش كان كارثة. كنت دارت له غير طوماطيشه camoufler به parce que تخلطت فيه. انا ما كذبش، درت ماسك درت زيوتي ومن بعد الماء ما كانش، غسلت بالماء بارد قعد مسبك ومن بعد السيشوا. المهم خلوطه كامل. اليوم كي جا الماء j'ai profité غسلت شعري، عاود غسلته bien، utilisé shampoing après-shampoing هذا تاع Kalidar à base d'avocat et beurre de karité لي vraiment بزاف هايل. عاود عطاني هذاك الملمس تاع النعومه والترطيب هذاك. Et puis هدايا pour les cheveux très très secs et abîmés, c'est 0% silicone et 0% parabène. En plus هذا المليح بالبزاف l'anti-chute et l'anti-pelliculaire اللي عندهم القشا. Donc voilà, utilisez تانيت après هدايا اللي هو l'après-shampoing تاعو. Vraiment هذا il est juste magnifique. مور ما تغسلوا بال shampoing et tout تخلوه في شعركم pendant 5 minutes après vous rincez، راح تشوفوا واحد ال résultat top du top. Je vous conseille vraiment تسيوهم الى عندكم هاد les problèmes كيما تاوعي. واحد ممكن استاذن حضرتك تتشائم بعيد عني عشان انا مش ناقص، انا عندي ظروف خاصة لو سمحت. ما هو اللي هاد la story pour les collaborateurs, ceux qui m'envoient des demandes de collaboration et de partenariat sur Instagram. نحب نقول لكم بلي les messages تاعكم ما يخرجوليش même pas vu que j'ai énormément de messages. Donc بعثوا لي لهنا هاد l'email هذا c'est mon email professionnel. Voilà l'email تاعي اللي نكون à jour فيه، يعني اللي نقدر نقرا فيه les demandes et tout. Et s'il vous plaît كي تبعثوا لي حاجة بعثوها لي professionnel, des emails bien détaillés et tout. Et voilà. شوفوا بطبوطاتي كي تحسوا روحكم عيانين بزاف لازم تعاونوا روحكم des vitamines des compléments et tout. انا راني نشرب مغنيسيوم، نشرب في الليل باش نقدر نسولاجا شوية. داير مديتو لي طبيبه durant كاع la grossesse تاعي وقالت لي هذا تقدري تشربيه يعني à vie كامل مليح. Donc voilà انا هذا واش راني نشرب magnésium. Même temps راني نحوس على هكا كاش un complément اللي يعاونني باش نرفد روحي parce que vraiment j'arrive pas. على بالكم والله غير راني vrai راني نعيا.